حيث يبدأ التفكير تولد الحرية. أعزائي المشاهدين، مشاهدين المفكرين الأحرار، أهلا وسهلا فيكم مع أحد كبار ممثلي تونس، جعفر القياسمي. شفناه في عدة مسرحيات ومسلسلات. نطرح عليه بعض الأسئلة، نحكيه شوي عن المسرحية البسيطة. تحكي لنا عن مواضيع اللي تمسهم المسرحية هذه. والله هي مسرحية الحقيقة الأقرب أنها تجربة مغامرة، ما هيش مسرحية كهو، لأنه انطلقنا من قصة واقعية عشتها، تجربة واقعية، فهمني. منها جات المسرحية هذه وتولدت المسرحية هذه. هي مسرحية كوميدية تخللها يعني بعض الرسائل المجتمعية. لو ما هو الدور الأقرب لك في مسيرتك الدرامية والكوميدية؟ كل الأدوار قريبة لقلبي، عبارة أبنائهم، فهمتني. معناتها ثم الأدوار اللي عملتهم، معناتها بالنسبة لي أنا في الكوميديا، ثم اللي نجح وثم اللي كان الأداء متوسط، وثم اللي لو كان واحد يعمل مراجعات ممكن الدور ما نخدموش، فهمتني. معناتها شوف، ما هو الدور هذا أهم دور بالنسبة لي أنا خدمته، ممكن أهم دور في الكوميديا هو فيلم مشكي وعاود 2020. اي 2020 بالضبط، الصحة، مع المخرج قيس قير، مع الممثل الكبير كريم الغربي، بسام الحمراوي، سفيان الدهش. على المستوى المسرحي الحقيقة أحسن دور بتاتر عملته هي مسرحية واحد منا. السؤال قبل الأخير، لو تلخص مسيرتك الفنية في كلمة أو في جملة؟ حب، مغامرة، تحدي، فخر، اعتزاز. السؤال الأخير، لو تقدم نصيحة لأي شاب ينوي أنه يكون ممثل، أعطيه نصيحة. نصيحة أنا نقول له كبش في حلمتك، احلم وكبش في حلمتك، واسمع روحك، ما تسمعش الآخرين، اسمع روحك، امن بروحك، اخدم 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 اخدم، بحول الله توصل. تشرفنا بمعرفتك. يعيش، بارك الله فيك.